السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد مهم، ونجاوب فيه على سؤال مهم من الأسئلة اللي بتوصل لنا على منصاتنا على السوشيال ميديا. موضوعنا هو نجاح عمليات ترقيع الطبلة. موضوع مهم، موضوع الحقيقة بنسأله كتير جدا. قبل ما نجاوب على السؤال لازم نعرف يعني إيه طبلة. يعني إيه طبلة؟ طبلة الودن هي غشاء رقيق جدا، زي نقدر نقول زي منديل الكلينكس أو ورقة السيجارة، بيفصل ما بين الأذن الخارجية وهو جزء من الأذن الوسطى. فايدة طبلة الأذن إيه؟ اللي الناس كتير ما تعرفوش إن فايدة الطبلة إن هي ناقل جزء صغير جدا، ناقل للسمع لغاية ما يوصل للعصب السمعي. خدوا بالكم أنا قلت ناقل للسمع، ده معناه إن في حاجات كتير جدا تاني بتنقل السمع غير طبلة الودن. طيب السؤال المهم هو طبلة الأذن بتتخرم إزاي عشان نعمل لها ترقيع طبلة؟ طبلة الودن بتتخرم في الأطفال عادة مع التهاب الأنف المتكرر والتهاب اللوز واللحمية المتكرر والحساسية الشديدة. كل الحاجات دي اللي بتقفل الأنف وبتعمل مشاكل في الأنف بتقفل لنا قناة استاكيوس، ويبتدي يحصل التهابات في الأذن الوسطى، بتتحول من التهاب حاد لالتهاب مزمن، بيحصل صديد، ويضطر ان الصديد يزيد جوه الاذن الوسطى، يزق الطبله، تفرقع الطبله ويحصل الثقب. من فضل ربنا علينا ان الثقب دون بيلحم بسرعه جدا، لكن في وجود السبب اللي هو في الاطفال سواء لوز او لحميه او التهابات، بيضطر الموضوع ده يرجع مره تاني والتهاب تاني وثقب تاني. مع تكرار الالتهابات وتكرار الثقب ولحامه بتيجي النقطه ان الثقب يفتح وما يقفلش تاني. هنا بقى عندنا مشكلة اسمها ثقب في الطبلة. ده في الأطفال. طب في الكبار كتير جدا، في الكبار بنشوفه لو في بنسميها تروماتيك بيرفوريشن، يعني الثقب في الطبلة بسبب خبطة، حادثة، دخل ودنت ودنه غصب عنه، ايده خرمت الثقب بالطبلة فبيحصل ثقب في الطبلة. طيب امتى نعمل عملية ترقيع الطبلة؟ هل كل ثقب موجود في الأذن في الطبلة بنعمل له ترقيع؟ الإجابة العادية لا. الإجابة الصح لا، مش كل ثقب بنعمل له ترقيع. ليه؟ لأن عادة زي ما أنا قلت إن الطبلة جزء من صغير جدا من نواقل السمع في المراحل السمع المختلفة. طيب الثقب بقى ده لو أثر على السمع هنضطر آسفين إن احنا نعمل عملية ترقيع طبلة. طب لو الثقب غير مؤثر تماما على السمع ومفيش أي مشكلة، والطفل او الكبير ما بيشتكيش باي حاجه، الحاجه الوحيده اللي احنا بنقولها له خد بالك في ثقب في ودنك، ما تنزلش ميه، ما تنزلش حمامات سباحه، وانت داخل تاخد الشاور بتاعك او الحمام بتاعك لو سمحت حط قطنه بفازلين او حط سدادات الاذن داخل ودنك. لكن كل ده عايزين نبعده عن دخوله في عمليه ترقيع طبل. طيب نرجع بقى لترقيع الطبله. بتتعمل ازاي؟ فكرتها ايه؟ ترقيع الطبلة فكرتها ان الثقب دون بناخد له غشاء رقيق جدا، بنحطه عليها بطريقة معينة بحيث ان احنا نخلي ان الجزء الباقي من الطبلة يتفاعل مع الغشاء اللي احنا حاطينه اللي احنا بنسميه الرقعة دي، وبيلتحموا ببعض يعني بيرياكتوا مع بعض بحيث انه في الاخر يحصل التئام لهذا الثقب. طيب نرجع بقى لموضوعنا. نسبة التحسن كام؟ لو العملية اتعملت بعد التشخيص المظبوط وبعد الفحوصات المظبوطة وبعد معرفة ان الثقب بيأثر على السمع، يبقى لو عملنا العملية بتنجح بنسبة 100% والسمع بيرجع بنسبة 100%. لكن السؤال المهم، هل في نسبة فشل في عمليات ترقيع الطبلة؟ طبعا، لكن الحقيقة ما بيبقاش مشكلة ولا عيب في الطبيب ولا عيب في إجراء العملية، ولكن بتبقى مشكلة إن الطبلة نفسها أو إحنا بنسميه جسم الشخص نفسه رفض إن هو ياخد هذه الرقعة وهذه الطبقة الرقيقة اللي بتتحط، وبيرفضها وبيلفظها وبيوقعها ويقول لها لا، وبيقول لا أنا مش عايز حاجة تتدخل وتلحم
وتلمس حته من جسمي تاني، فبيروح طاردها، وللاسف بيرجع الثقب موجود تاني. ففعلا في عمليات ولكن ده بتفشل، او عمليات الثقب ما بيلحمش، ولكن كتير جدا ما بيبقاش السبب ولا في طبيب ولا في جراحه ولا في اي حاجه تاني. عشان كده احنا دايما بنقول للعيان خد بالك، عمليات ترقيع الطبله ما بنقدرش نقول لك ان نسبه نجاحها 100%، لا يمكن نقول الجمله دي ابدا، نظرا لان في عامل خارجي وهو جسمك، اللي هو ممكن يقول للجزء اللي هو بيتلحم فيه اسف انا مش هقبله. يا رب اكون وصلت لكم موضوع عمليات ترقيع الطبله، وقدرتوا تعرفوا امتى نعملها وامتى ما نعملهاش. وزي ما دايما بنقول، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.